السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم البهلة كيف ما كتشوفوا في الصور، كتجي زوينة بزاف ومشقة من اول استعمال ليك غادي تنجح معك ان شاء الله، ومكونات يعني بساط. فنبداو المكونات. عندي انا هنايا زلافه ديال الجنجلان اللي تكون يعني مقلياها ومطحونه، وعندي هنا زلافه ديال السكر كلاصي وجوج معالق كبار ديال الزنجلان كيبقى اختياري، وكاس ديال الزيت. وغادي نشوفوا يعني شحال غادي تهز لينا، تقريبا شي 3 الكيسان. وعندي معلقه كبيره ديال الزبده وشويه ديال الملح ومعلقه كبيره ايضا ديال القرفه وجوج ديال الفاني وجوج ديال الخمارات. والدقيق راه عندي هنايا شي 700 غرام. فغادي ناخذ قصريه او اناء وغادي نضيف فيه لافارين اللي خاصها تكون يعني من نوعيه جيده، تكون ديال الحلويات. غادي نغربلها وغادي نضيفو سكر كلاص اللي هو السكر كلاصي، يكون حتى هو سبيسيال. نغربلو باش ما يبقاش لينا دوك لي كريمون ديال سكر كلاص وايضا حتى ديال لافارين، وتجينا يعني سهله باش نجمعوها. ويعني ما نحتاجوش يعني ندلكوها يعني بزاف، غير نجمعوها وندلكو غير شويه ونحبسو. كما كتشوفوا دوك لي غريمون غادي نحيدهم، فهو اللي كيفسد لينا هاد البهله ديالنا. وغادي نضيف ايضا الزنجلان اللي قلت زلافه كبيره، فانا صهدته وطحنته جوج معالق كبار ديال الجنجلان وكيبقى اختياري، والملح وايضا القرفه نسموها بها كتجي زوينه بزاف. وغادي نضيف ساشي فاني. فيمكن لكم يعني تستعملوا هذيك الزلافه ديال الجنجلان تميلونجيوها ما بين يعني اموند اللوز وما بين الزنجلان، يعني ديروا نص نص في هذيك الزلافه وتهرمشوا ايضا اللوز، يعني كيبقى الاختيار ديالكم، مهم كتنجح معكم. وغادي ندير حتى راه لي جوف شيميك ايضا. فغادي نخلط كاع هاد المكونات وايضا معلقه كبيره ديال الزبده، اي زبده متوفره عندكم ماشي مشكل. وغادي نحط يعني حدايا الزيت، ويعني على حساب لافارين يعني شحال غادي تهز لكم ديال الزيت. وغادي نبدا نضيف الزيت وغادي نذوب هذيك الزبده اللي درت باش ما تبقاش ليا في العجين وتجانس ليا مزيان. بطبيعه الحال تكون بالحراره ديال المطبخ. كما كتشوفوا انا كنخلطها مزيان. بعد ما خلطتها فراه غادي نضيف الزيت، هذا هو الكاس الاول. فتقريبا تهز لكم يعني 3 الكيسان او اقل، يعني قد ما دلكتوها قد ما كتهش الزيت بزاف. ويمكن لكم يعني الا بغيتو تسخنوا يعني الزيت ديالكم، تسخنوه في شي كاسرول وتبداو تضيفوا فيه، وهكذا ما غاديش يهز لكم الزيت بزاف. وغادي تجمع لكم يعني دغيا، وبما كتعرفوا يعني لا الماء ساخن ولا اي حاجه يعني ساخنه بحال الزيت، فراه غادي دغيا تجمع لكم العجين ان شاء الله.
فكيف ما كتشوفوا انا وغادي نبقى نضيف الزيت حتى يتجمع لي ان شاء الله العجين. يعني كيف ما كتشوفوا يعني غير كندعكها بيدي، ما غاديش ندلك بزاف، يعني ماشي بحال يعني الاخرين خاصك يدلكيها بزاف اولا كديري يعني الحكاكه اولا كدوزيها يعني في كيف ما كنقولوا هذا الروبو، اولا كتبيتها يعني ليله كامله. فهذه يعني في ساعتها كيف ما كنخلطها كيف ما كنديرها في الفرن، يعني ما كتحتاجش الوقت بزاف. انا غير كندلك يعني بحال هكا باش يتخلطوا ليا يعني كاع المكونات مزيان وينسجموا ليا. ويعني كتخرج كميه بحال هنا خرجت ليا يعني طبسيل ديال الطوس كبير عامر، والمذاق ديالي حتى هو كيجي زوين بزاف. فاكثريا يعني الا درتو ليه اللوز فخلاص كتجي زوينه. يعني ديروا غير شويه ديال اللوز الا ما كانش متوفر عندكم وتهرمشوه، فغادي يعطيه هذاك الكروستيون في الفم، هذاك القرمشه تجيكم زوينه. فكيف ما كتشوفوا راه تجمع ليا العجين على هذا الشكل. يعني فاش دلكتها خرجت منها داك الزيت ونسجموا ليا يعني هذوك العناصر. فكيف ما كتشوفوا غادي نحبس بهذا الشكل هذا. فكيف ما كتشوفوا العجين على هذا القوام يعني غير كيتجمع لينا، فراه كنحبسوا من الزيت ما نبقاوش نزيدوه. ها هي تكورات، فغادي نديرها يعني في اللاطه ونفرش عليها بابي سورفيليزي. فيعني الحجم كتحكموا فيه كيف ما بغيتو، ماشي بشرط ديروا يعني كبيره او صغيره، فعلى حسب الرغبه ديالكم. فانا غادي نكورها بهذا المقدار كيف ما كتشوفوا، يعني ما صغيره ما كبيره. وهكذا خرجت ليا يعني كميه كثيره، ويعني سهله في التكوار ديالها، ما كتشتت ما والو وناجحه 100%. ان شاء الله ننزل لكم فيديو جديد عند البهله باللوز، حتى هي مقاديرها كيجيو زوينين بزاف، والبهله على شكل كوكيز حتى هي. فبعد ما ساليت البهله ديالي كيف ما كتشوفوا فغادي نضيفها في الفرن، يعني يكون ساخن مزيان، ومن بعد نقصوا عليه وندخلوها لتحت عاد نطلعوها الفوق. وكيف ما كتشوفوا بعد ما خرجتها من الفرن فراه كتجي على هذا الشكل، كتجي مشقه كلها وزوينه بزاف، ويعني كتجي محمره يعني كامله. غير يعني ما عنديش كاميرا كتصور مزيان. ويعني هذيك اللي في الصور كيف ما كتشوفوا كنت درت فيها القرفه من الفوق، واحد كميه درت فيها القرفه. الا بغيتو تزينوها من الفوق بالقرفه فحتى هي كتجي زوينه كيف ما كتشوفوا محمره من التحت. كنتمنى انها تعجبكم ان شاء الله وتجربوها. فالصراحه اللي عطيتها لي كتصدق، حتى لي ستاجير ديالي كتصدق معاهم. كاين اللي عمرها صدقات لي وصدقات لي بحول الله. ونتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وفيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش لايك وابوني باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله. وسمحوا لي على الصداع اللي حدايا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.